مزبطه ضيقة شوي. مشي الحال، مشي الحال، مشي الحال. مو هون. بلشنا مشي الحال. مرحبا، كيفكن؟ تعليقا على موضوع الفيديو هذا اللي نزل تبع انه ما بتظهر مع شاب سوري ومدري شو، مشان فوت بالموضوع دغري. يعني انا من شوي نزلت ال post، ما بعرف ليش انحذف، ما بعرف ليش انحذف، بس انه انت اللي عم تحكي انه ما بتظهري مع شاب سوري وما بتحكي مع شاب سوري، ما بتعملي مع شاب سوري. بظن انتم مالكم احسن من بنات المانيا او من بنات اوروبا، يعني بنعرف فرق المستوى، عرفت شلون؟ مع احترامي للشعب اللبناني اللي منيح، وانا ما قصدي انه على الكل، ان كان في فئة سيئه، ولكن هي الفئة السيئة وبدها تقعد تحكي وتاكل هوا، نحن بنعرف نربيها ونخرسها، عرفتي شلون؟ فانتم البنات اللي انتم قاعدين عم تحكوا انه ما بتظهري مع شاب سوري، ولا وحده فيكم اذا بشوفها بالطريق ببزق عليها، عرفتي كيف؟ اذا بشوفك بالطريق انا ما بوقف، ما بعطي، ما بضيع من وقتي ثانية لطلع فيكي حتى، عرفتي كيف؟ فانت عم تحكي انه شاب سوري ما بظهر مع شاب سوري، الشاب سوري بيسوى راسك وراسها وراس غيرك، عرفتي شلون؟ والكل العالم، ها كل الكوكب على الفيسبوك بيعرف نحن شو عاملين باوروبا، عرفتي كيف؟ نحن مخربينها للدنيا، مخربينها للدنيا، وانتم مالكم احسن من الالمانيات او من الهولنديات او من بنات اوروبا بنوب، وكلهم متمني كلمة منها، عرفت شلون؟ فانت عم تحكي انه تنوع ثقافات وانه في فرق مستوى وفي فرق مستوى تربيه، نحن متربيين احسن منكم، وعندنا ثقافة اكثر منكم، وعندنا مواهب اكثر منكم، وانتم زبالة، عرفت شلون؟ زبالة مثل الزبالة اللي عندكم بالشوارع وما عم تعرفوا تلموها. okay؟ ال post انحذف، فصار لازم بقى نطلع live، يعني عرفت شلون؟ مشان نعرف نحط لكم الحد تبعكم. والحيوانات اللي عم تروج لهذا الفيديو وهذا الفيديو اللي عم ينعمل، ان كان مشان انه هن بدهم يعملوا فتنة او يعملوا مشاكل او يعملوا شيء، بغض النظر، الحيوانات اللي طلعت حكت هذا حدها. انتو اذا بشوفكم بالطريق ما ببزق عليكم، ما ببزق عليكم، عرفت شلون؟ ونحن بنسوى راسكم وراس اللي اكبر منكم واللي اكبر منكم، okay؟ ونحن ما بيشرفنا لا نظهر معك ولا نظهر مع غيرك حياتي، okay؟ ماشي يا baby؟ يلا انتهى الموضوع. وكلكم مو فارقين معنا، مو فارقين معنا. نحن بنات بلدنا الحمد لله معبين لنا عيوننا منيح، عرفت شلون؟ نحن باوروبا ما عم نطلع على بنات اوروبا لانه بنت بلدنا شايفينها مو مصدقين وحاطينها على راسنا، عرفت شلون؟ ومعبيه عيننا اكثر منك ومن غيرك ومن غيراتك. مو اذا بتحكي فرنسي هذا كله العلاج المصدي ما بيشتغل معنا، عرفتي شلون؟ عرفتي شلون؟ انت اصلا عم تحكي لغة كلها ما لغتك، او بدك تحكي هيك بهيك فيديو، او بدك تحكي بهيك فيديو احكي بلهجتك اللبنانية حياتي، okay؟ okay، بتحكي بلهجتك وقت بتحكي، بس مو جاي عم تحكي لي بلغه الفرنسي ولا عم تحكي لي بلغه بانجليزي ولا عم تحكي بشيء وجاي عم تقولي لي انه تنوع ثقافات ونحن ما بيمشي الحال وما بتزبط ومدري شو. هذا العلاج المصدي بلا، okay؟ نحن بنسوى راسكم وراس غيركم، ماشي؟ يلا تشوز.